كنا مشغولين كاع ما طيبنا الغدا، خدينا غير هاد الساندويتشات غادي نديبانيو بيهم، ولكن الصراحة صدقوا بنانين. غادي نقي الجلبانة وقيتها يا اختي، هادي طرية وزوينة. غادي نقيها ونغسلوها ونديروها في الفريغو، ملي نحتاجوها نبقاو نهزو منها. ايوا اختي جالسة كنقي، شفت الطبسيل وشوف فمي، زوينة الجلبانه كتعجبني، كيعجبني مذاقها خضر حسان من طايبه. ماما شدت فلفله غسلاتها ومسحاتها مزيان وبدات كتقطعها شرائح على هاد الشكل. هاد الفلفله ديال بيتزا النص ديال الكمية غادي تقطعها كي بحال هكا، والنص الاخر غادي تقطعو على هاد الشكل، على شكل مربعات، حيتاش غادي نصايبو به الحشوه. درنا كل حاجة بوحديتها في ميكا وغادي نديروهم في الفريغو، ملي نحتاجوهم نلقاوهم موجودين. غادي نردو لخويا عشاه يطيب، غادي نردوه يطيب بكري باش ملي يجي الجوع نعطيوه ياكل. درنا ليه قريعه حمراء وخيزو. خرجنا انا وميمه وشرينا واحد الحاجات خاصيني، وجا فيا الجوع. ها انا كيف ما كتشوفوا كنتعشى. غادي نسالي العشاء ونوريكم شنو شريت. ماما صايبت لينا بطاطا بالبيض والفرماج، جات زوين الله يعطيها الصحة. ودابا غادي نوريكم المشتريات ديالي. هادشي اللي غادي نوريكم راه شراتو ليا ميمة الله يخليها ليا ويعطيها صحيحتها يا ربي. شرات ليا اختي هاد الصابون كيجي على هاد الشكل واعر يا البنات. ثاني حاجة شرات ليا هو هاد ال body ديال البرد، عنده العنق طالع وسخاخن ديال البرد. صافي وخدات ليا هنايا هاد جوج مشطات وهاد المقيبطات في اللون الاسود، وجابت ليا حتى التقاشر في اللون الابيض. هنا كيساليو المشتريات ديالي وكيسالي معاهم حتى الفيديو ديال اليوم. يلا دوزو بخير.